السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة ديالكم اس بي تي بي شانيل. ان شاء الله اليوم غنحاولوا نتكلموا على البريكابلاج انفورماتيك ولي بوين افوار يا كونترولي سور شونتي، يعني كيفاش ممكن نكونتروليو هذوك البريكابلاج انفورماتيك، يعني لو ريزو انفورماتيك سور شونتي قبل ما تكون نعطيو لك ليهم. المهم ليسونسيال احنا عندنا بالنسبه ولا اول حاجه غادي نراقبوها هو خاصنا اكزيجيو بعدا واحد ديتود تكنيك باغ ان بيرو ديتود سبيسياليزي اي لا فيغ ابروفي باغ لادمينستراسيون ولا هاد الميتر دوفراج. اول حاجه خصنا واحد ليتود اللي غادي يديرها واحد بيرو ديتود سبيسياليزي في البريكابلاج انفورماتيك، يعطينا واحد البلان مع واحد الشيما سينوبتيك اللي تتساعد القراء باش نقراو مزيان لو بلان ونفهمو مزيان البلان، ويكون ديجا هاد ليتود تكون ابروفي من عند ميتر دوفراج. يعني هذه النقطه الاولى. هاد البلان دو ريزو انفورماتيك غناخدو هاد ليكزومبل هذا اتيتر ديكزومبل ولا اتيتر انديكاتيف. غالبا غادي نلقاو مثلا غيكون فيه تقريبا واحد سو ريبارتيتور ولا لي ريبارتيتور جينيرال، ولي سو ريبارتيتور مثلا غيكونوا دو ولا واحد ولا جوج على حساب لامبورطونس ديال لو بلان ولو نومبر ديال لي بريز اللي كاينين ولا كونسيبسيون ديال الاركيتكت. يعني هادشي تيرجع ليتود ديال البيرو ديتود كونسيرني. نحددو فيه لي بريز انفو لي بريز تليفون اللي كاينين ولومبلاسمون ديال هاد لي ريبارتيتور لي سو ريبارتيتور اي انسي دو سويت. يعني وغادي نحاولوا نشوفوا هادشي بتعمق في لي شيما سينوبتيك اللي غتجي من بعد. الشيما سينوبتيك كيف تتشوفوا هنا ماشي بالضروره ندخلوا في الحيتيات ديال هاد الشيما سينوبتيك ولي ديتاي ديالها ولي سو ديتاي وهذا، ولكن ليسونسيال نعرفوا الشيما سينوبتيك راه كاينه وتكون كونفورم ليكزيكسيون هذاك الشيء اللي عندنا سور تيغان. ولكن هذا ما تيمنعش نديروا واحد القراءه شويه معمقه، يعني شيئا ما اون اتوندون نشوفوا البوان اللي جايه. المهم كيف تشوفوا هنا في الشيما سينوبتيك دو ريبارتيتور جينيرال اي دي سو ريبارتيتور، تتبدا لاليمونطاسيون ديال هذا ستان بروميير ريبارتيتور هو هذا، وعندنا واحد دو ريبارتيتور دو سو ريبارتيتور، هذا السو ريبارتيتور 1 وهذا السو ريبارتيتور 2. بالنسبه للريبارتيتور جينيرال هو هذا اللي كاين عندنا في نيفو مثلا في الريد شوسي، فيه ستان ارموار ديال 63 اونيتي 19 بوس، 70 بريز انفو بلس واحد 70 بريز تليفون. لاليمونطاسيون تليفونيك اللي تتجينا من عند لوطوكوميتاتور تليفونيك، عندنا دي كابل نيتشي بير ديال 56 بير اللي مثلا الا مشينا من الفوق مثلا عندنا من لوطوكوميتاتور تنصيفطوا واحد الكابل ميتشي بير ديال 56 بير اللي غادي اليمونتي لنا البانو دو براساج تليفونيك ديال 48 بير. هاد البانو دو براساج ديال 48 بير تليفونيك غادي اليمونتي ان نوتر بانو دو براساج. هاد نوتر بانو دو براساج هو اللي غادي اليمونتي لينا هاد لي بريز ار جي 45 ار جي 45 فيا واحد الكابل تورسادي 4 بير يو تي بي كاتيجوري 6 تيكون بيان سور في المارشي عندنا بيي او متر لينيير مثلا في هذا لوكا هذا. و ابري هاد لي بريز ار جي 45 كاينين عندنا دي كوردون اللي تيليو لينا بين لي بريز مع لي بي سي، هاد لي زورديناتور اللي غيكونوا عندنا كاينين هاد لي كوردون دو ليزون ديال 3 متر بار بريز ار جي 45 سو انفو ولا بريز تليفون. المهم غالبا بالنسبه للبريز انفو تيكونوا عندنا هاد لي كوردون هادو، غير بالنسبه لي بريز انفو بالنسبه للبريز تليفون تتحبسوا حتى لهنا البريز تليفون. هذا جانب. يعني بالنسبه لهاد لا ليكتور ديال الكابل من هنا ديال هاد البانو دو براساج تليفونيك ندوزو لاليمونطاسيون ديال مثلا لانفورماتيك. مثلا من ليام مثلا اون سيبوز عندنا لوبيراتور بلوتو غناخدو واحد الفيبر اوبتيك اللي غياليمونتي لنا الروتور
من الروتور غادي اليمونتي لنا البارفو، من البارفو غادي اليمونتي لنا الكوميتاتور انفو 48 بور، سي ان سويتش انفو. من هاد السويتش انفو غادي اليمونتي لنا البانو دو براساج انفو ديال 48 بور مثلا. لو كان اللي عندنا مثلا سوا 48 ولا 24 بور على حسب لو نومبر دي بور دي بريز اللي عندنا انفو، بريز دانفو. عندنا لا بوسيبيتي باش ناليمونتيو هذا مثلا البروميي كوميتاتور انفو، ممكن ياليمونتي لنا دوزيام كوميتاتور انفو في نفس الريبارتيتور جينيرال فيا واحد الكابل 4 بير تورسادي. يعني كيف تشوفوا هنا في لا ليجوند عندنا هذا الخط اللي تيكون عندنا ماجونتا هو كابل تورسادي 4 بير او تي بي كاتيجوري 6. غير المعلومه بالنسبه لهاد لي بريز اللي عندنا، الا كان عندنا لي بريز مثلا بريز ار جي 45 راه غيكونوا كاتيجوري 6، ار جي 45 كاتيجوري 6. علاش؟ حيت هاد لي كابل اللي جايين تا هما راه كاتيجوري 6، كابل تورسادي 4 بير او تي بي كاتيجوري 6، ستادير هاد الار جي 45 خصهم يكونوا كاتيجوري 6. الا كان عندنا لي كابل مثلا كابل تورسادي 4 بير او تي بي كاتيجوري 5، في هاد الحاله خاصنا ار جي يكونوا كومباتيبل ليه ار جي 45 كاتيجوري 5 انسي دو سويت. هذه غير بوغ انفو. نرجعوا لهاد نوتر ريبارتيتور جينيرال. قلنا من هذا البروميي كوميتاتور ولا بروميي سويتش ممكن اليمونتي دوزيام سويتش، سويتش اللي فيه مثلا هذا فيه 48 بور، ممكن اليمونتي ان نوتر سويتش اللي تا هو فيه 48 بور ولا 24 بور على حسب البلون اللي عندنا وعلى حسب المارشي اللي عندنا. المهم على حسب البلون والكونسيبسيون اللي دايرين حنا. غير للمعلومه مثلا في حالة ما مثلا هذا فيما يخص لي بريز انفو ندوزو لاليمونطاسيون الكتريك. لاليمونطاسيون الكتريك ديال هاد لي زيكيبمون ديال هاد ريبارتيتور ولا ديال هاد لي سو ريبارتيتور تجينا مثلا عندنا واحد لاليمونطاسيون الكتريك ديال لو طونسيون 220 فولت اللي تاليمونتي لنا واحد ستابيليزاتور. هاد ستابيليزاتور تي اليمونتي لنا لونديلور، مثلا لو كاد اللي خدينا هنايا ديال ديكافيا مثلا. المهم لونديلور على حسب البويسونس نيسيسير اللي عندنا في المارشي هذا. غي اليمونتي لنا واحد لونديلور، هاد لونديلور غي اليمونتي لنا واحد كما تيقول لك بحال رالونج اللي غادي اليمونت. هاد الرالونج فيه دي بريز، هذيك لي بريز شاك بريز تي اليمونتي لنا واحد ليكيبمون اللي كاينين في هاد الريبارتيتور. مثلا كاينين هاد رالونج عنده علاقه تي لو نومبر ديال بريز اللي كاينين خاصهم يكونوا بلوز او موان لو نومبر ديال لي زيكيبمون اللي غي اليمونتيو لينا ديال هاد الريبارتيتور اللي كاينين هنا. وبالتالي هاد الرالونج اليمونتي فيا هاد لونديلور انسي دو سويت. عاوتاني هاد لونديلور ممكن اليمونتي لنا هاد الرالونج ديال سو ريبارتيتور 2، ممكن اليمونتي لنا الرالونج ديال سو ريبارتيتور 1. غير بالنسبه ملي تتكون عندنا لا ديستونس كبيره راه تندوزو حتى الطابلو لو بلو بروش لهاد سو ريبارتيتور 1، عاد فاش منو تناليمونتيو لي بريز اللي عندنا هادو. سي لا ميم شوز بالنسبه لسو ريبارتيتور 2. واحد النقطه مهمه عندها علاقه ب ملي تيكونوا عندنا مثلا لا ديستونس بين هاد الريبارتيتور جينيرال و لي سو ريبارتيتور مثلا قل من 100 متر، في هاد الحاله ممكن نستعملوا لي كابل ميتي بير بور اليمونتي بين لي كوميتاتور مثلا مثلا من كابل تورسادي ممكن نستعملوا دي كابل تورسادي 4 بير او تي بي كاتيجوري 6 مثلا. ممكن اليمونتيو ولا كابل ميتي بير، ولكن بالنسبه بلوتو ممكن نستعملوا كابل تورسادي الا كانت لا ديستونس قل من 100 متر. الا كانت اكثر من 100 متر تنستعملوا لي فيبروبتيك، ولكن في هذه الحاله تنستعملوا فيبروبتيك بين هاد الكوميتاتور ديال ريبارتيتور جينيرال مع الكوميتاتور ديال سو ريبارتيتور 1 مثلا.
ولكن هنايا او نيفو تشاك كوميتاتور تنستعملو واحد ترانسيفر فيبر اوبتيك ولا كونفيرتيسور كويفر فيبر، تنستعملوه واحد هنا وواحد هنا اي انسي دو سويت. يعني هنايا حاولنا نعطيو واحد قراءة مزروبة شوية على هاد الشيما سينوبتيك، واخا ماشي بالضرورة ندخلو في هاد لي ديتاي، حيت حنا الغرض عندنا في هاد الفيديو هو نعطيو غير لي بوين افواغ يا كونترولي سور شونتي، ما تندخلوش في لي شيما في لي ديتاي ديالها، حيت المفروض خاصنا نديرو لها فيديو واحد اخر مخصص لها. النقطة الموالية الثانية اللي او بوان اللي خصنا نفيريفيو هي خصنا نفيريفيو لا كونفورميتي دي ريبارتيتور و سو ريبارتيتور و لي كابل بالنسبة للريبارتيتور و سو ريبارتيتور سويفون شيما سينوبتيك، خاصنا نشوفوها تكون كونفورم لهاداك الشيما و لو بلان و لومبلاسمون ديالهم خاصنا يكون كونفورم. بالنسبة للكابل مع لي بريز ار جي 45 مثلا نفيريفيو الكابل لو تيب دو كابل مع لي بريز ار جي 45 يكونوا الا كان كابل مثلا كاتيجوري 5 يكون ار جي 45 كاتيجوري 5، كان كاتيجوري 6 في الكابل خاصنا ار جي 45 يكونوا كاتيجوري نفس لو تيب اي انسي دو سويت. و لي بلانت مثلا نفيريفيو لي بلانت ولا لي شومان دو كابل اللي غيهزو لينا لي كابل ديال انفورماتيك. بارابور او سي بي اس خصنا نفيريفيو بارابور الديسكريبتيف اللي عندنا في سي بي اس و ليتود ديكسيكسيون اللي عندنا. الريبارتيتور و سو ريبارتيتور كيف شنا قبل راه بيان سور تيتكون لينا من هذاك الشيء اللي شنا سالفا هنا. هاد الريبارتيتور بيان سور تيكونوا دي بانو دو براساج وكاين دي كوروتور البارفو دي كوميتاتور اي انسي دو سويت. يعني هادو من الحوايج، وكاينين عندنا هاد لونديلور وستابيليزاتور. يعني ممكن يكون عندنا هاد الحوايج اللي ممكن نفيريفيو سويفون ديسكريبتيف اللي عندنا والسي بي اس اللي عندنا. سا ميم شوز بالنسبه لهنايا عندنا لي بانو دو براساج كوميتاتور و بانو دو براساج انفو. هنا بانو دو براساج تليفونيك وكاين بانو دو براساج انفو، وكاين عندنا هاد لاليمونطاسيون الكتريك بالنسبه لشاك سو ريبارتيتور. هادو فيما يخص الريبارتيتور ولا سو ريبارتيتور. هاد الارموار هادشي اللي خصو يكون فيه. الكابل انفورماتيك مثلا في هاد لوكانا خدينا با اتيتر ديكزومبل كاتيجوري 5، يعني وبالتالي حتى هاد البريز ار جي 45 خصو يكون كاتيجوري 5. هذه نقطة مهمة. وبالنسبة لي شومان دو كابل خصنا نفيريفيو سويفون ديسكريبتيف اللي عندنا في سي بي اس. الا كان عندنا نفيريفيو لا ديستونس سميتو لا طاي ديالو لو تيب واش بلاستيك ولا ميتال ولا واش بيرفوري ولا نون بيرفوري ولا تنشوفو واش بلاستيك ولا ميتال و لا ديستونس ديالو لي ديستونس لا لارجور لا لونغور لا هوتور et ainsi de suite. Ou l'emplacement min days يعني هادو هما الحوايج min days c'est-à-dire من suivant le plan اللي عندنا. هادو هما الحوايج اللي ممكن نفيريفيو في الشومان دو كاب و لي كابل دايزين بيان سور. النقطة الثالثة خاصنا نكزيجيو واحد ليسي دو ميزون سيرفيس باش ناسيوريو ان لو بون فونكسيونمون ديال هاد الريزو انفورماتيك. النقطة الرابعة خصنا نفيريفيو سي لي سبيسيفيكاسيون دو بلانشي فلوتون دو لوكال دي زورديناتور سون بيان ريسبكتي. اكزومبل مثلا على حساب لو بلان ديكزيكسيون اللي عندنا وعلى حساب خاصنا هاد البلانشي فلوتون نعرفو لومبلاسمون ديال لي تراب فين كاينين، لومبلاسمون ديال مثلا لي ميزور ديال هاد البلانشي فلوتون، حيت الا كانوا هاد لي تراب لي ميزور ديالهم لا لارجور لا لونغور ديالهم يعني لا هوتور ديالها لي ديتاي البلان ديتاي ديالها لي كوب ديالها تنفيريفيهم بارابور ليكزيستون. هذا هو المهم اللي عندنا. و حتى لي ماتيير اوتيليزي في بلانشي فلوتون حتى هما تيتفيريفاو. النقطة الخامسة خصنا نفيريفيو لا كونفورميتي دو لانستالاسيون électrique concerne la protection des prises électriques avec le CPS. بالنسبة لكاع لي زيكيبمون انفورماتيك اللي تتحتاج ليليكتريسيتي
خاصنا ضروري لا بروتيكسيون الكتريك ديالها. مثلا في شاك سيركوي استعملنا غيكون عندنا واحد ديجونكتور دو بروتيكسيون ديال هذاك لو سيركوي انفورماتيك. كانوا فيه مثلا 4 لي بي سي لي بريز مثلا، ولا 5 مثلا هاد لي زارموار بلوتو اللي غيكونوا عندنا، ولا ريبارتيتور ولا لي سو ريبارتيتور ولا لي بانو دو براساج ولا داك البوندو انسي دو سويت. يعني البروتيكسيون ديال هاد لي زاباراي اللي غيكونوا انفورماتيك يكونوا عندنا لي سيركوي ديالهم يكونوا ديجا بروتيجي، اسيريو لا بروتيكسيون ديالهم. وخاصنا il faut s'assurer que les dispositions يعني normatives relatives au courant informatique sont bien respectées par rapport au courant fort. Avec l'interdistance entre les chemins de câbles BIN informatique ou les chemins de câbles électriques, le minimum تكون عندنا واحد 20 سنتيم. علاش؟ حيت لو chemin de câble مثلا اللي تهز لينا لي كابل الكتريك تتخلق واحد لو كورون الكتريك. هذاك لو كورون الكتريك تيبيرتوربي لنا لي سينيو اللي تيدوزو لينا في لي كابل انفو، وبالتالي ما تيوصلش لينا السينيال مزيان، السينيال انفو ما تيوصلش، وبالتالي خصنا نفرقوا بعضياتهم. هاد النقطة هي مهمة. النقطة السابعة هو il faut s'assurer l'existence d'une installation électrique stabilisée. يعني دو تيل فاسون خاصنا ناسيوريو واحد ستابيليزاتور دو طونسيون. هاد ستابيليزاتور دو طونسيون تي اسيوري لنا واحد طونسيون ستابل و كونستون اي كونتيني pour un bon fonctionnement ديال لي زيكيبمون انفورماتيك. يعني هنا خاصنا واحد طونسيون يكون عندنا ستابل durant l'utilisation ديال هذاك لو ريزو انفورماتيك. يعني والحاجه اللي تتاسيوريه لينا هو هاد ستابيليزاتور دو طونسيون خاص يكون عندنا، وخاصنا ضروري خاص يكون كونفورم سكون سور لي سي بي اس والديسكريبتيف اللي عندنا، على حساب حتى هو راه عنده واحد البويسونس ديالو، لي كاركتيرستيك تكنيك ديالو انسي دو سويت. النقطة 8 هي il faut faire réceptionner la mise à la terre informatique. علاش؟ pour protéger الناس اللي كاينين اللي تيستعملوا هاد ليزاباراي انفورماتيك وتيستعملوا الانفورماتيك، خاصنا نبروتيجيوهم فيا هاد لا تيغ خاصنا ليكزيستونس ديال ملي تنمشيو للسو ريبارتيتور ولا لي ريبارتيتور جينيرال خاصنا نلقاو هاد لي سيركوي دو تيغ. كيف تتشوفوهم في هاد ليماج، راه لو سيركوي دو تيغ راه كاين الكابليات تيكونوا بالصفر والخضر، يعني الصفر والخضر ولاصقين فيهم لو سينيال ديال لا تيغ، هما هادو. ونقطة مهمة il faut exiger une documentation technique. الدوكيومونطاسيون تكنيك راه بلو فاسيل، يعني فيها سوا نوتيس تكنيك ولا فيش تكنيك ديال لي زيكيبمون انفورماتيك. هادي ضروريه باش نعرفوا الديسكريبتيف ديالهم، نعرفوا بليتو بيان سور الديسكريبتيف ديالهم، نعرفوا لي ديتاي ديالهم هادشي دو سويت يعني، وتناسيوري بهم لا كونفورميتي بارابور سي بي اس. عندنا الديسكريبتيف عندنا في سي بي اس. فوالا لا فيديو اي تيرميني، وتنتمنى باش الا كانت عندكم شي ملاحظات ولا كانت دي ريكومونداسيون الا كانت عندكم شي نصائح ما تبخلوش علينا بها. وميرسي بور لو سويفي ديال هذا الفيديو. شكرا مرة ثانية، وتنتمنى